ورسة جمال جدتها حفيدة الفنانة الجميلة ناديا لطفي أبهرت الجميع في أول ظهور لها والجمهور يعالك اللي خلف ما ماتشو أهلا بكم في كناتي أخبار النجوم مع أمي لسه مشترك شاشترك حت اللايك والكومنت ولدت الفنانة ناديا لطفي سنة 1937 واسمها الحقيقي بولا محمد مصطفى شفيق ولدت في حي عبدين بالكاهرة جدتها من محافظة الشرقية ولدها بيعمل محاسب أول زيجة للفنانة ناديا لطفي كانت سنة 1955 من ابن الجرن توز زوجته وهي تبلغ من العمر عشرين عام فانجبت منه ابنها الوحيد أحمد انجب أحمد أول حفيداته وهي سلمة أحمد البشيري التي ظهرت مرة واحدة عن كرب وهي تستلم جائزة من نادي لوينزر أكريما لمسارك جادتها الفنية بعد أن التقطتها عدسات الكاميرات في الصحافة والإعلان مع انتشار الصور على مواقع التواصل الاجتماعي أكد الجمهور من الشبه الكبير بينه وبين جدتها الفنانة الكبيرة ناديا لطفي معلقين اللي خلف ما ماتشو